ايام اوتوسفير خاوتي، رانا من الميناء مباشرة من قلب حذف من الصين خاوتي. نوجدوا في السيارة تاعنا، نجي نجبدوا فيهم من خاوتهم، نتريو فيهم خاوتي، نسكنهم في l'étiquetage بربي. ان شاء الله اليوم يوم مبارك خاوتي، راح نشحنوا لكم سياراتكم وعليك ربي يبارك. ان شاء الله نحط لكم كلش بالتفاصيل، كيفية الشحن كلش خاوتي. عندك ماكي، عندنا les vannes خاوتي، عندنا gilet corail ال manuel، عندنا gilet corail full option، عندنا من هنا ثاني gilet corail full option. ما شاء الله خاوتي، رانا نقوموا بالشحن، ان شاء الله نوافيكم بالتفاصيل خاوتي، ونعطيو لكم الناس اللي شحنوا معنا وشراو معنا السيارات تاعهم ثاني، نعطيهم les numéros تاع les conteneurs و les bielles باش يتراكيو بربي. ان شاء الله في الايامات الجاية يتراكيو، يتبعوا الحاويات تاعهم وراهي واصله في البحر، البابور وكلش. ما شاء الله خاوتي، HTM اوتوسفير يقول لكم ما تراطيوش l'affaire وارواحوا اقتنيو معنا سياراتكم من الصين خاوتي. وهاو ليك طارو، ربي يبارك الله خاوتي، هاو طارو 2026، وكيما قلت لكم خاوتي يجيب ال siège électrique او خوتي راح يتشحن. ما شاء الله خاوتي، ربي يبارك خاوتي، الطارو عبارة عن تيغوان نقص شوية برك خاوتي. ما شاء الله ربي يبارك، معمر les options. ارواحوا خاوتي bloquette، ارواحوا خاوتي نشحنوا لكم سياراتكم معنا وتنقص في جيبك من 100 حتى ل 150 مليون. HTM اوتوسفير يقول لك ما تراطيش l'affaire وسلام الله عليكم.